قررنا احنا نمسك خط خلاص. قلنا بنروح فرانكفورت، تبعد ساعتين ألمانيا. شوي. فرانكفورت في هناك فندق اتوقع بتشوفونه بحلقة بكره. والله حماس. جامد. وش الفندق؟ احرقهم. عطهم عندي تلميح. طيب تخيلوا ان ادخل سيارتي داخل الغرفة، شلون زياد؟ بكره تشوفونه. هذا الفندق اللي اقول لكم عنه، خلنا نوريكم، ان شاء الله نلقى حجز ان شاء الله. ان شاء الله نلقى حجز. شاء هذا انا ماني برايح من فرانكفورت الا مستاجر فيه. باذن الله. باذن الله يا رب. تحمس يا ولد، تتحمس، متحمس. خلينا ننزل، خلينا ان ننزل شاء الله، ان شاء الله في عاد. قبل سنة. خلينا ننزل. يا رب يا رب نقعد. يا شيء والله تاريخي. لو ضبطت اقسم بالله بيكون اقوى شيء صار. هذا الفندق انا شايف له مقطع قبل سنة، كيف طريقته انك تدخل سيارتك معك الغرفة. شلون يا زياد؟ ما ادري، انا ما ادري شلون طريقه، فبتاكد يا ولد. هلا شوف يا رب يا رب. شوف هنا، هنا ندخل الحين، نبي room. رجعنا للالمانيين، رجعنا للاسلوب التعبان. تكفى. ان شاء الله ان شاء الله يعني خدمة حلوة. Need room with car. I am YouTuber vlog. I'm coming in Saudi because this room. He wants to live with car. Yeah, in the weekend this is very popular. But I have one check, room, check. but it's not in the high floor. يقول موجود. إي بس مو بمرة فوق. مو بمرة يعني. 170. 170 يورو. Yes. اي 170. Okay. Get car, my car in Saudi because this room. How you will take your car to the south? How you driving? Yes, driving. Really? Oh, yes, driving. كيف؟ Or Europe tour car? Yes, Saudi in Kuwait, Iraq, Turkey, Turkish, Bulgari, Serb, Frankfurt. You are crazy. طبعا طلعت ب 153 يورو، 604 ريال. حجزنا من بوكينج ارخص من ال check in عندهم. شوف جاني احساس، جاني احساس، شفت الاحساس اللي يقول لك عنه فرانكفورت تكون ممتعة. ايه احساسك خلاص نشوف. عشان اعلمكم من احساسي كيف انا كيف افهم على طول الديرة. ايوه انا تقلبش كيف ناخذ السيارة فوق. الحين طلع مع المصعد. نطلع من المصعد تزحف. طيب ابشركم رفع الدور بعد، كان الخامس صار 6، فبس نصعد شوي فوق. Okay, then here's your room key. Yes. You're driving with your car on the other side of the building, this side. Okay. And you have there two elevators. C2. This elevator. you No problem camera. It's okay. Yeah. Thank you. C2. C2. Yes. I like this. Thank you, thank you my brother, thank you. يلعن ام الجدول. اقسم بالله مستحيل ورب الكعبة جنون. يا عيال. ايش قال؟ عيال ايه. قال استمتعوا. استمتعوا. المصعد بيسوي كل شيء بيوديك وين الغرفة. طيب امسك هذه. بسم الله بسم الله let's go. في اشياء انا قبل لا اسافر حاطها اني لازم احققها اسويها. فهمت؟ فمن ضمنها ذي. يلا شوف هذا C1. C1 قال لنا C2. هذا C1 وهناك C2. انتم عطني البطاقة. تسوي scan. Wait سوي scan البطاقة. شكله في احد فوق نازل طالع شيء. ايش يقول لك هنا؟ يقول wait. فتح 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 ورب العباد فتح فتح. يلا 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 يلا. يا سلام. تعال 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 من عندك بعيد. تعال تعال تعال. يا ساتر. قدم اتوقع تحطها الحين. ايه ودانا خلاص. ودانا طلع طلع اي والله طلع. هو يوديك يقول شوف جالسين نمشي فوق. اسالك بالله. اي والله قاعد يشوف من اليمين. لا لا جالسين نمشي والله، جالسين نمشي والله. يا ساتر. ول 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 ول. تكفى. هذا 6 floor. طيب ايش وقف، اسوي وقف، الحين؟ وقف. فتح ورا، ارجع ارجع. ايه إيه، بتجي الغرفة على يسارك. Wow نطلع من المصعد الحين يا جماعة. شوف الشقة ذي. إيه، ارجع ارجع بعيد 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 بعيد. يا ولد خلنا نتاكد هو حلم ولا لا. والله مستحيل يا اخوان. بس طقه طقتين، طقه طقتين يا عيال. احا الغرفة والله حلوة. والله جنون. والله جنون. اقسم بالله جنون يا مستحيل. مستحيل يا ولد. والله العظيم جنون. والله شوف شوف مستحيل يا انا انام عيال. هنا. والله سيارتي تجربة بعيد. زحف زحف شوف يدور زحف. شوف يدور. ايه لا بتشوف سيارتك. ازهلني. والله شكرا. ايه مو بشيء حلو. اقسم بالله هذه تجربة مجنونة. اصيم شوف الحمام. شوف والله فخمة فخمة مرة. يا مو على سعرها والله. والله مو 600 على ريال، سعرها. بس 600 ريال. 600. يا ولد سكن اللي امس ب 500 اللي امس الزريبة. شلون كذا رخيصة؟ شلون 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 يا عيال شلون؟ كلموني انا متحمس. بس المشكلة ها شوف السيارة. يا ولد المشكلة اذا بنطلع. كيف نطلع؟ نطلع عادي. نرجع ننزل. ننزل. يلا. الحياة سهلة. بس خلينا نروق شوي. والله مبدل. شوف هنا يمديك تنزل من هنا بعد. بالمصعد. شوف، شوفون، فخم والله، والله فخم. في موضوع يا الربع، نسبة الأهمية فيه 7 مليون. للأسف قاعدين نرفع المقاطع اللي حقت المقطع اللي فات، الحمد لله هي ارتفعت كاملة، فبتنزل بالوقت المناسب. الشيء الثاني، نسينا أهم كيس بالكوخ اللي بسويسرا، أهم كيس هذا اللي فيه شاحن اللابتوب، فيه أشياء، يعني في كيس مهم مرة اللي هو شاحن اللابتوب، اللي كيف نرفع فيه بعدين. فالحين قاعدين نفكر، ما أدري نرجع نكمل كيس، إلى الحين ما نعرف وش داخله، فيه أشياء، هل في أشياء زود نحتاجها لأن ناسين وش فيه. نرجع سويسرا ولا نكمل ولا وش السالفة؟ والله قهر، 4 ساعات ماسكين خط، آخر شيء ننسى شيء، يعني مستحيل. فوش رايكم أنتم؟ حمود يعني لابس بيجامة ما يبي يطلع. حمود، ايش صار؟ شلون نسيتها؟ يعني شو بالعادة هذا أهم كيس دايما يشيل أول شيء، هل هو الله نزلت ولا شيء معك، مشيت كذا. ايه، بس بالعادة انت. شفت الثلج على السيارة، اوه، اصور اصور اصور، تكابلت الاغراض علي، بس شو تسوي؟ غيرة، انبسط، اضحك، هذه سر الحياة. طيب كيف نرفع مقطع هذا؟ كيف نرفعه؟ لا، اللي نصور الحين حق بكرة. نروح ال game center. بس بكرة يوم أحد. على قولة الرجال، اليوم يوم الاحد ما في احد. يقول يوم الاحد عندهم يعني اسوأ الايام كذا، اسوأ الايام للناس اللي تجي سياحه، لانه يكون فاضي والمحلات مقفله، ما في الا مطاعم. هذه اشكاليه ثانيه. تصبحون على خير يا عيال وبنات عشان ما حد يزعل. صحونا check out. شوف شوف، والله يا منظر وين. طبعا هذا المطار قدامنا، المطار، مطار فرانكفورت. رد علينا، ابشركم، رد علينا حق الشنطه. بقول لكم بالسياره وش قال، انتم ما شفتوها الا بالنهار. شوفوا، امور طيبه، قاعد ينزلني الحين بكل بساطه. يا ولد غريب، فكرته غريبه، والله فكرته غريبه. عشان الحين يفتح الباب ونطلع على طول. خرب. الو الو الو، والله خرب، شوف الباب ما يفتح. هلا قاعد نصعد فوق وننزل، كيف نصعد؟ طيب هدق عليهم، ما يبغى. Hi, excuse me, can you open elevator? Because I come because check out. Yeah, it's locked. Yeah, not open, and I am in zero floor. اوه، طلعت معلقة. يا ويلي. قدامنا في الارض. إيه، الحمد لله. شلون علقت فينا احنا؟ نكمل نص ساعة، نكمل نص ساعة. شوف شوف جو، اخيرا بكمل نص ساعة. في وحدة جت هنا، اسألك بالله، ابوك الحظ النتن، وش ذا؟ هيه والله ان سوينا نفسنا زعلانين وان ذا يمكن يعطونا ليلة هنا، تدري ملاحظات؟ ممكن تدفع زيادة. لا والله حبيبي، هذا غلط يصير، ركز معي، غلط يصير تعليقه بمصعد، هذا شيء سلبي عليهم، يعوضونك، يبون مراضاتك هنا. يا والله الحين بالضبط لنا 35 دقيقة. رد علينا، صح نسيت اقول لكم، رد علينا حق الشنطة، يقول يعني تجي تاخذها. ها جو جو جو. بعدين قلنا له صور، قال المنظفة تجي afternoon تصور. يا لبش ساعة، والله ساعة و20 دقيقة وحنا هنا، لعنة الله عليهم، اقسم بالله اسلوب اللي ندق عليه زق، كل شيء زق، اقسم بالله شيء يغث يغث، اسلوبه زق يا عيال، يقول بيكم بي شلون يعني بي مدري ايش، يعني لا تقعد تزعجنا تدقدق. Didn't you call me? You Call you to five time, five time I call, yes. One time, right? No, five time. قل له ان كل شيء موجود، قل له كل شيء موجود. It's all in video. We make a video. Yeah. I take one hour. I have. Let's go now. It's gone. In the airport. The plane. Yeah. Yes. If you like to have, we can give you a voucher for the next time you stay here for a breakfast. Just request. Thank you. هذا الفندق، ابوك القهر، امسك، اقسم بالله ضيقة صدر. هو اللي يكلمنا وارتخى يوم جيناه، بس فلمت انت كنت عند رحلة، انا صدعت يوم قلت عند رحلة. تدري هذه لو تصاعدت ايه، بس طلعت انت متاخر. ما له دخل، بس لا. انا تجربة. انت عادي، انا متأخر. ادفع إيه، التاخير، ادفع تدفع التاخير هذه. ادفع التاخير، بس ما ادفع الساعة اللي انتظرت. ما ادفع تاخيري اني ب check out، بس ما ادفع انك تقعدني بالمصعد. بس انا لو اني مكان انت اخرت علي. بس وش دخلني بالمصعد؟ عندي رحلة، عندي اشياء. الحين 2:19 دقيقة، بس صراحة فندق حلو صراحة. يوم نقول لكم انه يوم الاحد ما في احد، فعلا ترى المفروض هنا full، بس سبحان الله فاضي عندهم يوم الاحد. يقدسون، مو يقدسونه، شرح لنا امس واحد نظام العمل عندهم هنا بعد الساعه 10 بالليل ما يمدي، ما يحق لك تضغط السيفون، تخيل سيفون الحمام. يقول في حال اذا سحبت السيفون كم مرة؟ إيه، في حال انك سحبت السيفون ثلاث مرات واشتكوا عليك جيرانك، يشيلونك ويودونك زي المبنى المشترك. تخيل، يقول هالدرجه. يقول يحب متى يحق لك؟ بعد الساعة 5 الفجر، 5 الصبح او 6. بس لهالدرجه، يقول حياتهم هنا تعتمد على الشغل بس. عمل. شغل. بس. شغل. عمل. عمل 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 عمل. فيوم الاحد ما يطلعوا من بيوتهم. كل شيء مقفل، شوف. ايه، كل شيء مقفل، شوفوا كل شيء مقفل حرفيا. هذه هنا هم. اليوم مباراة برشلونة ريال مدريد. ان شاء الله مدريدي. ان شاء الله. عاد هنا في عرب واجد، فاكيد نلقى اماكن عربيه، بس والله اتوقع ان هذول اغلبهم سواح. فلافل. عمر شوف هذا. مرموش. فلافل. تعال تعال، في اكل، في اكل قدام. لاحظت ان هنا في عرب واجد، هذا شيء حلو، يعني في عرب واجد، بس هنا المتعاطين واجد. هنا تشوف، تناظر وجهه تقول فيه امراض الدنيا، كيف وجهه غريب. كله هنا تلقونهم يا ولد، كل شوي يمر معك، يمر من جنبك واحد معاه سيجارة ريحتها، انتم عاد تفهمون، ريحتها تجيب الهم. كلهم هنا عادي، ولا عندهم شيء مشكله، والله ما مشكله. هنا يقول لنا، اعطانا معلومة واحد امس، يقول هنا الشرطة لو تسفل بجد جده الشرطة ما يقدر يسوي لك شيء، بس المسه، ان لمسته فمعناته GG، راحت عليك خلاص، بياخذك بيزق بجوك. بس يقول سبه عادي، هنا قانونيين السب. لو بحثت عن فرانكفورت في تيك توك ادور، يعني يا ولد فيها مكان يقول ارعب شيء في اوروبا. هي تصمل نروح له؟ لا. والله بصمل، انا بروح له. هي واليوم والاحد، مو الناس مو ذا. هي محطة قطار، بس يقول هذاك ارعب حي يعني. طيب. أخطر نروح حي. نشوف، عادي، الحياة نصنع محتوى. دندن دندن اغني يا ابوي. يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري، تبون بعد الله قاعد اعطيهم، اثريهم معلومات. وفي ولقيت لكم فعالية بعد شوي نسويها، تيجي هنا تطلع البرج تشوف مدينة من فوق. عاد يقولون انها نيويورك اوروبا يعني. ايه، ترى المعلومية يسمونها نيويورك اوروبا، مع انه ما اشوف يعني، مع انها ترى احنا ولا تجي. تحتها. ها. احنا تحتها، الجهة ذيك، شوف الجهة ذيك كيف. ايه، بس يعني صدق يعني ما تتقارن. والله جمعت برد، يا ساتر. يا في واحد مر يسار، يا وك الشكل، عرفتوا حقين ال emo، بس رجال ما ادري شلون. يا ولد يا ولد، هنا ما يقدرون عادي. على انفسهم. اتكلم براحتي. ايه، خذ، تكلم براحتك صدق. اي والله، خذ ستر وغطاء. احنا يعني بالله سؤال، هذه دولة قاعدة بحقوق الانسان، قاعدة تغث فوق راسك بحقوق الانسان، تقعد تبلشك بحقوق الانسان. اقسم بالله دولة سيئة والله يا ناس. هنا يا أبوي. يا ولد يا ولد، انا مواطن سعودي، هم دايم يقولون حقوق الانسان وما حقوق الانسان، اقسم بالله اني مواطن وطبيعي، مواطن مثل اي مواطن، اني عايش في ديرتي، في دولتي، معزز مكرم كل مكان، عكسهم هم هنا دولتهم ما تهتم فيهم. يقول لنا كل شيء هنا يمشي بالفلوس. يا ولد، كل شيء هنا يمشي بالفلوس. يعني الحين انا بعطيكم اقرب مثال، لو لا قدر الله حصل لنا شيء هنا، حلو، تعبنا، الله لا يقوله، صار لنا حادث، الله لا يقوله، اقسم بالله العظيم انا ميقن ايقان تام ان دولتي وسفارتي بتسعى كل ما تقدر انها ترجعني الى السعودية والى الرياض سالم، والتكاليف انا متاكد انهم هم بيقومون بكل التكاليف. ومو كلام، يعني قد صارت اكثر من مره. دولتنا سوت شيء ما يتسوى، والله ما يتسوى، سكنتهم خمس نجوم، جابتهم طيارات. ومثل اقرب مثال فارس اللي صار له بالمكسيك، السفارة شو اسمه تكفلوا بكل شيء، كل شيء عنده، كل شيء بالمستشفى تكفلوا فيه. فارس خويك. فارس. خوينا. إيه. فلا يقعدون ينظرون عليكم يا عيال الشعب الوردي، الشعب الاوروبي، ولا تدورون رضا الشعب الوردي، الشعب الاوروبي، ونلاحقه وتقديس الشعب الوردي ويلا وردي ايش؟ ايه، الشعب الاوروبي، يعني انه لازم يرضوا، وش رايهم عننا، وش راي. والله ما نحتاج راي احد ولا نفكر في احد. اقسم بالله ان عيشتنا يزين الرياض، يزين شعبنا، يا ولد اقسم بالله. يزين تكاتفنا مع بعض. يا ولد تطلع حاله بتويتر، كل الشعب يتكاتف مع بعض. اتحداكم هنا تصير. يا ولد، هنا شعب كل همه نفسه، كل همه كذا، ما في تكاتف، ما في حياه. والله كان في كلام بقلبي كثير، بس خلاص. يعني والله لو تكلمت ممكن يصير مشكله. ها، خلينا نشوف هذا وش ذا، لحوم. اسلم، جوي واجوائي. والله. والله جوي واجوائي. خلينا ندخل نشوف شوي، خلينا نوريهم منيو. ماش، لا ماش، ما جاز لي. هنا نسبة الأمان عندهم ترى تكاد يعني نسبة أمان ترى أقل بواجد، تصير حوادث قتل واجدة، فتنتبه. حتى عندهم أخطر الشوارع، أخطر المدري إيش. أتوقع هنا مركز شرطة، إيه مركز شرطة هنا، هو مركز شرطة بال center. تعال هنا، ادخل ادخل حلال. شاورما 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 شاورما. جوك. ايش رايك؟ خلينا نشوف، شوف. ازحم مطعم. يا ناس، اسمعوا البقبقة، اسمع البقبقة، ويلي ويلي. هذا طلبت انا احب الريش. اموت بشيء اسمه ريش. والشيخ طلب برجر، قالوا لنا بالعافيه. اكلنا، كان الحساب 56 يورو، حدود 200 تقريبا، 200 وشوي. ما كان حلو مرة يعني صراحه. طبيعي طبيعي. والله. طبيعي، هنا ما في. والله نعاني في الاكل يا اخوان. تدرون والله اخر نعاني اكل مرة. ذقناه اسطوري لذيذ حق بلغاريا، ذاك كان لذيذ. لا. لذيذ. حرام عليك، ايش؟ ها وشو ذكرني، ما احس، ما قلت wow wow مره، لازم نرجع له. ما ذقت اكل زي كذا وكان رخيص. في يعتبر. باب اليمن حلو كان. حلو بس مو مثل بلغاري. بلغاريا للحين قاعد نتذكره. الحين بنروح للبرج اللي يقولون هذا البرج، اطول برج هنا. في برج، بنشوف المدينة من فوق ان شاء الله فاتحه. ان شاء الله يا رب. اليوم بندور لنا شيء نتابع فيه مباراة برشلونة ومدريد. يا عيال، في واحد ارسل لي قال في شارع، هذا اسوأ واوسخ شارع فرانكفورت، شارع وسخ وسخ مرة. بنجيه اليوم باذن الله. حرفيا ركز معي يا ابو شايع، اليوم ورايح بطلع كل شيء، الخلف المستور بطلع على الناس، يعني بوضح كل شيء عشان ما الناس ما تاخذ صورة وردية عن الدول الأوروبية. احنا الحين لنا شهر وشوي عشنا كل شيء. اليوم باذن الله بوديكم شارع، بخليكم تشوفون كذا منظور ثاني. ما راح اقول لكم اسم الشارع ولا راح ابين لكم شيء بالشارع. باذن الله اليوم بعد مباراة برشلونة اخر الليل نروح لاخطر الشوارع. فالحين البرج اتوقع هذا هو، صح؟ البرج هناك اتوقع، في واحد من هذيك، بس والله براج. اي بس خلينا نلحق على النهار. والله احنا بين ابراج الحين، الابراج تشوفون الحين اي برج احنا بنصعد؟ اتوقع هذا اليمين، بنصعد برج، اطول برج هنا. يلا ابو شعشع، خلينا نلحق على النهار. ترى انا عاد عندي مشكلة مع المرتفعات، مشكلة كبيره. شوف، انا كسرتها مره، كسرتها. وش سويت باوكرانيا مع العيال؟ عرفت النطه اللي تنط من فوق على البحر بعدين يسحبك شيء؟ هذاك سويتها مره، اقسم بالله انها اصعب شيء في حياتي. قاعد ارجف، ركبي قاعدة ترجف قبل ما هذا هو، صح؟ ان شاء الله انه يسمحون بالكاميرا، اذا ما سمحوا بنصور بالجوال، ما يعوقنا شيء. حطها في جيبك قبل نخش يعني. شوف، هذا واضح انه معلم سياحي. يا ولد. امشي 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 امشي. يا ولد تكفى. طيب ندخل ال ticket كلها كاملة كامله. ايوه، يلا ابو شعب. طبعا قيمة ال ticket الواحدة 9 يورو. 9 يورو، يعني تعتبر من ارخص الفعاليات، جامده. هذه يعني من اشهر الاشياء ترى اللي يجون فرانكفورت يجربون المكان ايه، في ناس كثير، شوف. اخر دور يا هب، دور 54 يا اخوان. زحمة مرة مرة مرة، زحمة زحمه، ما اقدر. شوف كم يمشي. يو يا ولد، خفت. بس ما بسريع تصدق. 186 متر، يا ولد يا ولد تكفى، احس في دوخه، اقسم. تعال نلحق نلحق، باقي بعد فوق. ايه، طلع مصعد ثاني. يا الله يا ولد، امسكن زين. وشو؟ امسكن. طلعت اللهجة الحين. إيه، انت تكفى. الجد ها؟ تكفى تكفى يا ولد. هي طيب ورب الكعبة انا ما شفت انه ذا، اقسم بالله اني دايخ، اقسم بالله العظيم. امشي امشي. اني ما اكذب عليك والله. امسكني، امسكني، والله. امسكني. والله اني دايخ، والله اني دايخ. طيب امسك الكاميرا، تكفى امسك الكاميرا، ما اقدر اصور. تعال فوق، تعال فوق، تعال تعال، امشي امشي يا شيخ. ما ابي اناظر، انا بناظر الارض بس. والله كان جامد، شوف شوف شوف، عالم كثير شيبان و حبيبي الشيبان ماني داخل فيهم. wow يا المكان. يا ولد. يا عيال مرتاح زياد 200 متر فوق، امشي. ما اقدر. امشي خلاص، هذا امشي. ما اقدر والله ما اقدر. امشي تعال. يا ولد، شوف الشارع. يا ابن الحلال تعال. طيب الواحد يمديه ينط من هنا؟ لا ما طيب وخر يعني، ما بيقرب ما بيقرب. نط يلا كذا. وخر. يلا نط. مو بوقت بالعجل. فلة. حذ حذ مو بوقت العاقل فلة. ما يعقل. مو وقت فله، امشي. لا تعال امسك ها، ففي تحتنا دور. يعني مو ترده ورده، مو لا. تكون قريب. 10 3 متر، قرب، اكسر مخاوفك زياد، انت تقدر يا اخي، انت وحش. ايوه، قدم شوي بعد، وحش وحش ها. يا ساتر يا ساتر. شوف محطة القطار كيف هناك. يا ساتر. شوف شوف شوف. يا رب ليتنا ماخذين الانستا، حسب تطلع جامدة هنا. في شيء، التصوير واضح؟ شوف النهر هناك. نهرهم برت، شوف هي ارضهم مو بخضره، ارضهم مو بخضره. اتوقع عشان الخريف يحب. ارضهم لونها غريبه. ولا الربيع هذا ولا الشتاء ولا إيش؟ شتاء، هذا شتاء. الشتاء خلاص تدبل الدنيا، تدبل الدنيا ولا ايش يصير فيها؟ والله ما ادري انا، مو في برج اطول منه هنا؟ طيب هذا اطول برج هنا تقريبا. ما اطول، يمكن مثلا 40 متر، 50 متر. يا ساتر. ما تحس انك كسرت الفوبيا انت؟ لا. يلا زين سوي كذا. ها. تك تك تك. مستحيل. تك، وحش وحش. يلا. فنان. خيالي والله، والله خيالي. والله حتى احنا جينا ما شفنا الجهة الثانيه، ما شفنا الجهة الثانيه. Wow، شوف شوف هنا هذه شوف الاسوان هذه فرانكفورت من فوق. اقلب الكاميرا دخل، اقلب الكاميرا. اوه. Yes. أوه. شوف شوف كيف، والله مو بخضرة صدق الديرة، كان عشبهم. غريب، بس شوف هناك اخضر. يو، هناك تقع النمسا. بس وش ذي البنية غريبه؟ وين؟ تحس قديمة هذه. هذا مطار. مطار هذا؟ مطارات يا غبي. قطار. ايه. غريب كذا شكله وسخ. سكة حديدية ذي، سكك. الحمد لله، الحمد لله نزلنا، الحمد لله. بس حبة حبة والله تقدر تكسرها والله. يا اخي ما سبحان الله ما والله العظيم، بس انت دايم ترى متعة والله، بتستمتع بعدين. مصعدهم جامد يا عيال. انا احس وانا فوق احس اني قاعد في كذا دوار، قاعد راسي يدور، احس اني فوق صدق فعلا، احس الارض مي بثابته. ما في ناس يحسون زيي؟ شرك، وصلنا الارض. ها حمود، كم تقييم؟ والله جميلة يعني والله. شيء جديد والله. هنا اذا بتاخذ ذكرى يعني. والله اسمه Main Tower، حط اسمه editor اللي بيجي. ايه. ها؟ Main Tower اسمه. الالمان ماخذ منهم وايد كلام، انا محارب لهم. ليه؟ اكرههم والله. انت شفت ايش سووا بكاس العالم الاخير؟ وش تصريحاتهم يا عندنا. رجل خل هذه حاملهم معنا احنا كشخصي انا. ايه، فهذولي ولا تحشمهم. Main Tower. قيمة الفعالية 9 يورو. 9 يورو قيمة الفعالية. تستاهل مرة، تستاهل. حلوة يعني، تغيير جو. اللي عنده مشاكل مع المرتفعات ما راح يستمتع، بيكون خايف. تسلم. ويلي، والله ديزل، تسمع حنتها من بعيد. ثاني اكثر موتر يجذبني بعد ال Hellcat فئة ال M بال BMW M 5، M 8، M تحب 4. الباب واحد انت. لا، مو بذي احبها انا، هذه الجديده. انا احب اي موتر sport، اي موتر سوقه يعطيك حقك. ان شاء الله تبيع يا حب. لا يعني شكلك بتصير ضدي، ما راح نوصل. ان شاء الله تبيع ان شاء النرويج. الله. شكل خطه منك ان نرجع سويسرا عشان ما لا. نوصل. لا، نوصل النرويج تبيع ان شاء الله. اليوم مباراة برشلونة ومدريد وين؟ لا، اليوم ان شاء الله مبابي ما يتسلل، هذا اهم شيء. ايه والله اني يطقونكم اليوم الوراعين. اول مباراة لعبنا ترى كانت مستحي مبابي. لا لا، هو للحين هو مستحيل. اليوم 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 اليوم، بس خلينا ندور، المباراة بتبدا ترى بعد شوي. وين تبدا؟ الساعة 8 تبدا عندنا. شو نسوي الحين؟ ناخذ سكن؟ شوف، خلينا نشوف سكن يا عيال. هذا اصعب سكن حجزناه، حاجزين من يوم حنا قبل لا نصعد البرج حنا حاجزين. تخيلوا لنا ساعة واقفين هنا تعال تعال تعال. ننتظر الحجز يوصل. طول طول، يبي معلومتك، يبي معلوماتك ويبي مدري ايش، وما في احد هنا، ما في احد يعني، ما في احد يستقبلك نفس باقي المساكن. خلاني اسجل موقع، خلاني اسوي اشياء واجد. قيم لي تجربه ما بعد السكن، قبل السكن. والله تاخر علينا. والله طولوا طولوا. First time حط 12 كود. الحمد لله يا رب انها تستاهل التعب. هذا ما في اضاءات، ما في اضاءات. يهو، وش ذا الاقتصاد؟ ما في اضاءات. كم ريحه. ريحه ما ادري وش هي. بس حلوه. بس انه مو على قد التعب اللي احنا تعبناه عشان نوصل. عندنا اشكالية كبيرة يا عيال، والله اني مهوجستني مره. اسلاك الشواحن حقت اللابتوب حق رفع المقاطع Power bank شو. وال power bank الكبير اللي نشحن فيه كلها بسويسرا، فوالله ما ندري. بكره اخر بكره بنروح الصبح، بنمر محلات نحاول نلقى الشواحن، ان ما لقينا بنرجع سويسرا، ان لقينا بنصمل يعني بنكمل. تم والله ان شاء الله، بس باخذ لي غطا انا شوي. غطى ايش؟ مباراة برشلونة بعد شوي. باقي لها ساعتين. حتى انا باخذ غطا اجل. يا عيال في حريق هنا بالعماره اللي قدامنا، ما ادري وين الحريق وينه بالضبط، بس شوف كلهم هنا. هذا جرس الانذار، تشوفونه الصغير البرتقالي؟ هذا جرس انذار اتوقع حق الحريق، بس هذه طالعه طبيعي. وش السالفة؟ وش ذي؟ يا عيال راحت علينا نوم، راح الشوط علينا، الشوط الاول كامل، جايين الشوط الثاني يقولون النتيجة كبيرة. يا عيال لا تعليق زي الناس. هذا لقب 5، لقب 5 يا عيال، لقب 5. شوف وجهه، صاحي من النوم لقب 5. منور عنه يا بلنتي يا رجال، خذ بلنتيين. شو شلون جاء تاكي؟ إضاءة تعبانة، بس هذا وجه الخسران. 5-2 مع الطرد، 5-2. الله الله، هي لماسية لماسية. والله شردت، اقسم بالله والله هذا المدرب لو احطك انت ابرك والله. اي والله هذه بصدقت، والله العظيم لو اروح واحد. هذه 3 شهور هنا. حبيبي قالوا لنا عن مكان هنا اسمه جسر ايش؟ جسر العشاق. احنا الحين في جسر العشاق. طبعا حمود جابنا المكان هذا وشكله يعشق حمود. يا حمود ما في الا حنا يا ولد، لا اعرفك ولا تعرفني هنا. شو يحطون قفال؟ يلا وين القفل؟ انت ترى. والله لو معنا قلم نكتب كل مكان. ترى حمود قبل شوي نزل البقال اشترى قفل، وين طلع حطه؟ سيارة قا. والله يا المنظر يا عيال، يا رب انه يطلع بالكاميرا زي ما لا اضاءته كاميرا حلوة. والله منظر زامة. يلا اسوي فيلم سيناريو. يلا يلا، بس خاف احد كذا يمر. شو اسوي الحين؟ طيب وش خطة ثانية؟ طاح شيء منه اها يلا جينا جينا جينا. ايوه. قهر والله قهر. المفروض انا مع زوجة الاحلام. ام العيال شوف، انا ضبطت لك جدول بشهر العسل، بس وافقي. تجيبه فرانكفورت؟ لا والله فرانكفورت. والله تقول صدق والله ان شاء الله. الله يلا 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 يلا، music خفيف. يو يو يو، نروح اخطر حاره، اخطر حاره يوم الاحد. جدول جدول نغامر. ابي اوصل الرياض تكفى. نوصل باذن الله. إيه، شوف إيه. وراي حياة. شوف، اذا ربي كاتب لنا ان بنموت بنموت لو احنا بالفندق، فهمت؟ فخلنا نغامر. قال لهم اشتركوا بقناتك يا اخي، اقسم بالله العظيم والله انك ما اشتركوا يا عيال. تنسى. بنروح اشهر شارع. تدري في واحد في تيك توك راح المدينه اللي بنروح لها، ايه يده تجمدت. نرويج. جات تصلب في اللي قطعوا يده؟ لا ما انقطعت. ها؟ ربي فك راسه. الحمد لله. اجل جات يعني قضمة الصقيع. طيب وش نسوي هناك احنا؟ والله ما ادري، بيع السياره. وش نسوي بيع سياره؟ ليه؟ ولا نشتري ملابس ب 5000. عادي دفينا. عادي ندفع. ورب الكعبه مستحيل. او زيادة. نجلس داخل تدري، الغرفه. بس شوفوا هذه يا ناس، الاسامي اللي ماتوا بالحرب هنا. متاكد؟ ايه والله تو قال لنا، وقال لنا برضو في زي النحاس في الاسامي هذه اسامي برضو الناس إيه، زي نجمة هوليد. ايه هذه اساميهم اتوقع. ايوه شوف هذه اسامي الناس اللي هنا. هذا فرانكفورت برجر. برجر؟ إيه. اي والله برجر. شو يعني يا ولد؟ ما تو يسوي برجر. يقلع ام الموت اللي هي. يا ام الموت. الله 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 والله من شماتة يا رب. استغفر الله العظيم. الله عافنا من ابتلاءهم بس. استقل ليش مات؟ نشب حق البرجر. استغفر الله. ويا اخوان من يحب الصيف؟ ورب الكعبه يا الشتاء هذا اني ما اطيقه. ما تحب الصيف؟ ولا اطيقه. تحب الصيف؟ اموت بالصيف. سيارتي تعذرك. الصيف والله العظيم يا اخي، البرد برد خلاص يجي. حر موت موت موت. برد موت موت. اي برد نفسها. تقدر تتدفى، بس حر ما تقدر تبرد. والله يعني برد الجو يا أخي. تقدر تمشي، تقدر تروح تجي، بس جو يا الرياض اخي احب الصيف. في ناس والله توافق الراي. شوف الحين في اوديك، كل انا الناس. اودي ايه والله لو اوديك الحين الحاره والله لا حقت أروح وأنزل. العصابات. ركز لا معي أقول أنا وقول لي يحب قحطاني يا الصيف. مجنون. وقول لي يحب الصيف، والله يذبحونك. امشي. والله لا، لا، يذبحونك. يخوفني. مشينا يا اخوان. وصلنا يا اخوان محطة Bahnhof، اخطر محطة في المانيا. هذا إيه. تخوف يا عيال. مرة. احنا جايين تونا يا عيال نشوف والله متعاطين. يا ولد كل العالم هنا واقفين يعني ويبيعون ممنوعات يعني كذا، فخطيرة هي اللي اليوم صورناها، اليوم اللي صورناها السكك الحديدي اللي فوق. ايه ترى هذه هي. ودي انزل اوريكم الشارع قبل شوي المتعاطين ولا كذا، بس يا عيال الشارع اكتشفنا انه شارع ما ينفع اني أصور. ما ينفع والله ما ينفع ما ينفع. تصور. ولا ودي. كل شيء موجود فيه، كل شيء غريب. شوف شوف شوف. طيب وين بوقف؟ مجنون توقف انت. والله بوقف وانزل، والله لا انزل. المحتوى يطلب. دندن غني هو دندن المحتوى غني. شوف يطلب. شوف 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 كذا كذا شوف واقفين كنت راكب جماعات. بياعين ذولي، بس لا تحاول تحط الكاميرا عليهم. نزل نزل الكاميرا، نزل الكاميرا من ذولي، نزل. ايه لا تبي نزلها، نزلها خلها كذا. وش قاعد يسوي ذا؟ إيش يصورك؟ لا لا وش قال لي؟ اليمين اليمين هذا. اسلم. استغفر الله. يا ولد ناس ما عندهم مبادئ ولا عندهم، يا ولد كانهم حيوانات. حمد الله حمد الله حمد الله. الحمد لله، الله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة العقل. يسلمون علينا يا حبيبي، أنت ما تدري يبونك، يحسبونك ثري بتشتري منهم. تنزل بالكاميرا انت شنو؟ انزل بالكاميرا. مو بتقديح يعني. مو تقديح، بس بنزل وبدسها بوقف هنا. ها قاعد عند الاوتيل، اوتيل مستحيل يسوون شيء. نلب قدام الكاميرات عشان اغراضنا وجوازاتنا ودنيانا نفسنا هنا. اسمع خلك زاحف، مش مشيه. ما يدري اني من نسيم يا مجنون انت. يا ذا نسيت قلفزاتي. هيامه هيامه. ايه ودي البس قناعي. تغطي وجهك؟ ايه. وانا بلبس قناع نغطي وجهنا عشان لا هربنا. عشان ما يقدرون ان ايوه عشان يدرون اساطين، ولا عشان لا هربنا ما يعرفون احنا وين لا ورا. لا والله شوف already اذا دروا ان احنا عرب والله بيجون على طول. شوف شوف فوق. ها؟ What؟ استعجل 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 والله. يلا عشان يعني اذا انخطفنا مره يكون كاشخين. جانا موقف غريب كذا، قلت زياد لا تتكلم عربي لا تتكلم عربي، قال okay. الله ما يا عيال والله ذبحني. فهنا لا تتكلم عربي، سوي نفسك سولف لهجه غريبه. شنو؟ ها شو زط؟ لا، بدون زط، ها بس. الا تمام. ضد. طيب، من ورا، من ورا. هي انا واضح اني سعودي. مره. سك بالله. طيب، وقف وقف، طالع فيني. طيب كذا. وربي انت السمك اللي تنضرب في العصابه. شوف الشارع يا جماعه. يا ولد هيدا، تنفسنا، نظارتي تغبش. يا اخوي اصلا نزل شوي. لا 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 لا، خلاص اوضح، سعودي سعودي خلاص. يا رجال طلع عادي خشمك، بس غط خشمك. شوف التكنيك، خلاص الهواء يروح فوق. يا عمري، يعني في حجابي حجابي، ها. ايه. الله يستر لا يكون كلمونا. اسمع. اسلم يا الشارع. اسلم. بحاول اقلب ال cam وانزلها. هذا هو الشارع يا اخوان. هذا هو يا سكران. ايش قاعد تصور انت؟ ايه إيه، خلك كذا كذا، تكفى يا عيال، ترى ما نقدر نرفع الكاميرا ولا نقدر كذا، طبيعيين نمشي فتحمله. شوف shoes ها pink. روديجر، الله يكبر. حاول ما تحرك يدك كثير عشان ما يهتزاز. ايش في؟ امش مشية بوتين، اليد واحدة بس. امش مشية بوتين، يد واحدة بس. كيف التفت علي؟ ها؟ شفت كيف التفت علي؟ أحا. والله شكله سمعني، قلت له روديجر. شوف شوف شوف. So you got it? هي جا ورانا، جا ورانا. حط وقف يديك. يا ابوي. انتظر انتظر. ها. يا ولد يا ولد، والله ان ناسينا والله. وين؟ نطفي ال cam؟ لا. تكفى. والله ما اطفيها، امشي. امسك اعطيني. لا، ما اقدر امسكها، انت تفهم لها. انا بصور الجدران، بصور بس. حط يديه كذا، ايوه. تدري سيارتنا وين؟ فوش الريحه. هذا شارع قذر والله. اقسم بالله قذر صدق. هذا شوف كيف يمشي، شوف كيف يمشي. شوف كيف واقف تعاطون. ينتظر، واقف ينتظر. شوف كيف الجماعات اللي قدام زياد. إيه، لازم اطفي ال cam الحين. ها؟ طفيتها. طفيتها؟ ايه. ليه؟ خطير مره المكان. لا لا لا. والله مره خطير. اوه، ما طفت ال cam، كويس. اخوان، والله جت زحمه قبل شوي قدامنا، مكان يخوف، فعلى طول نزلت ال cam. طبعا كل اللي هناك بياعين يا اخوان وزي كذا، يعني اغلبهم عصابات. فبنروح القطار، محطة القطار، يقولون انها من داخل حلوه وزي كذا، فبنصورها لكم. حمود، شفت لابس اصفر؟ ايه. قبل شوي يشتري علينا. عادي، امشي بس. ها؟ طيب. امشي. انا انت. انكتمت، عشان كذا فكيت. What؟ حشيش؟ No. حمود حمود. شفتوا كيف يا اخوان؟ حمود. شفت ايش قال لي؟ ايش قال لك؟ حشيش. والله. طلعت الكاميرا. فاغلب الشارع يا اخوان كذا مليان. والله ان الوجيه اللي انا اشوفها يمكن الكاميرا ما تلقطهم، وجيه ناس تعبانه تعبانه، تشوفها تقول يا ولد ذولي حياتهم كلها ياكلون اكل. مستحيل والله، والله مستحيل. هي يبي لنا واحد يتكلم انجليزي، نسوي نساله عن المكان ذا. هلا حبيبي، you speak Arabic؟ Where from؟ تيك توك. تيك توك. يا اخي زياد يسولف فاضي بعد. محمد، وش وضعه؟ وش قال لك؟ انت ايش تكلمه؟ خلني كلمه ملامح عربي، قلت ابي اشوف. يقول لي حبيبي، لا شاف الكاميرا معي يتكلم. ناس تركض هنا، وش وضعهم؟ يلحقون رحلتهم. رحلتهم توقع، احنا نجي بدون رحله، وين ناخذ القطار؟ وين يودينا؟ خلينا نشوف نروح اقرب شيء. هذا القطار زي المطار. آه. رحلات، دولة ثانية. والله برد. هذا سكك حديديه عندهم. هذه محطة فرانكفورت. وين؟ خلينا نشوف الرحلات وين. شوف ميونخ، زيورخ. زيورخ. اي امستردام. اسلم. برلين. والله مو بهينين. كليستبرغ. يا ساتر، والله كبيرة. تعال شوف، تعال شوف. Wow wow، والله wow. فعالية. شوف القطار هذا. يعني يمدينا نروح بنفس اليوم بالقطار الى مدينتنا جنيف ناخذ. والله ما ادري، بس ابيك تشوف. تعال شوف مدة الرحلة. شوف الرحلة 11 42. هل في جنيف؟ بس ما ادري كم مدة وصولها. هل في جنيف ولا بس المانيا؟ ما في جنيف. منشن، والله ما في جنيف. بس امستردام وزيورخ. وتذكرت يا فيلم ولد هذه عيال قديمة مرة. فيلم Terminal اللي تابعه، والله نفس الشعور، احس اني في فيلم. لا يا اخي، في شيء هنا، احس قد مر علي المكان هذا، ما ادري بلعبه بشيء. يا ولد كلنا نظرنا، هذا مفقود، مفقود، هذا مفقود. اللي يلقاه يرسلنا سناب. يرسل لنا. ليه ما في امان هنا؟ يعني الواحد يمديه ينط هنا على طول، ليه ما في امان؟ والله يا ولد قديمه. قديمه، البنايات قديمة مره. هذا اللي كنا نشوفه من فوق المبنى نقول وش ذا القديم. هي هذه قلت إيه. لك، شوف هذاك القطار. هذا القطار تشوفون؟ يجي يحمل ويمشي. هي انا قريت عن مكان احنا بنجيه باذن الله، تدري في مكان بنجيه بعد يمكن بعد امستردام، ركز معي، تدري ان في دولة داخل دوله؟ ايش اسمه؟ اتوقع انها بالدنمارك، اتوقع اذا ما خاب ظني، دولة يمكن زي مربع سكني، زين، لها حدودها مسوره، فهمت؟ هناك كل شيء مسموح في الحياه، كل شيء مسموح. اصغر دولة معقوله؟ ما تعتبر دولة بس لها سيادة خاصة ما تقدر تدخلها. كنت شفت صورها كنكوني بس ما دخل كنكوني، قال خطرة مرة. والله ندخلها النهار نهار. كانه compound. ايه بس خطرة، مشينا طلعنا. No. No. وين موقفين حنا؟ هناك. يا ولد كم لايك ونرجع للشارع. قهر، ودي خذيته عطيت معه عشان اوريكم. والله المفروض تاخذ تعطي عشان كذا. نرجع له. بس اتوقع لا، بيدري انت. لا، اسمع، ايوه كذا حلوه كذا يا عيال. انا منزل كاميرا مرة كذا كاني قاعد امشي فيها. ايوه يا جامدة كذا التصوير من تحت. نسيت وين وقفت سيارة. انا بحاول انا اوزن لكم على وجيه بعض الناس هنا، تشوفون انتم لاي درجه متعاطين. شوفوا ذا، شفتوه؟ شفتوا كيف يمشي؟ شو شو شو، لا تضحك. ايوه خلاص. خلاص بنهج، خلاص نطلع. اقسم بالله يا اخوان شارع يروع، في اشياء والله ما والله لو في اشياء ما قدرنا نصورها والله. ايه. خفنا على نفسنا. خلاص ترى صورنا لكم ابسط الاشياء. الحمد لله يا جماعه، ما عاد بنكرر. ترى والله خطير الموضوع. صباح الخير. قلت check out، صحوني غصب عني. اليوم وش عندنا؟ عندنا باذن الله بندور شاحن حق اللابتوب عشان نقدر نرفع لكم مقاطع على طول. بصحي ابو شايع ونلبس، ناخذ shower سريع وننطلق. الجرس شدا. والله يا صدعت بعد، صدعت اقسم برب الكعبة يا عيال، جرسهم قوي. كنا حق مدرسه. شوفوا السيارة هناك، برد، ورانا اشياء واجد. الشركة مكرشونا متأخرين. والمصعد ما يبي يجي. شكله نقول حاسبه زياده. الله سواليف، شكله مثل مصعد السيارة. ركز معي، لازم نركب كاميرا عدسة ال wide اليوم الحين. محل الحين زي جرير ولا زي اكسترا؟ نشتري هذا ضاع. الضاع، بس من وين نلقى؟ تجيب. نفس محل ان شاء الله نلقى. اوه لو نلقى. شوف المزيون، مزيون واشباهك، لا بالله اشباهك الشمس والقمر، اتوقع انه صح كذا. نعطيكم cold start، ما شاء الله. درجة الحرارة 1 بعز الظهر، مستحيل 1 بعز الظهر الساعة 1. عندي أكثر من مهمة، أول مهمة ناكل، ثاني مهمة ندور شواحن، ثالث مهمة ندور مغسلة ونغسل ملابسنا، خلاص بعدها اليوم مفتوح عندنا. What? Which country? Saudi Arabia. Ah, you're from Saudi Arabia? Yes. From West Asia, West Asia, West Asia? West Asia, غرب آسيا. اوه غرب اسيا. Yeah, it's not Middle East. Middle East is wrong. جتنا مخالفة، جتني مخالفة توني اشوفها. Morocco people، يقول لك انك من المغربيين، جتنا مخالفة. I'm a researcher about Frankfurt. My name is Dr. Alam. Alam. دكتور علم، ما شاء الله. Yeah. Thank you very much. And do a lot of research. I've published a lot. Yeah? And if I see these things, yeah, seven, قاف, لام, قاف. I said, what? اوه بس يفهم والله قاف. Okay. Thank you دكتور. Thank you دكتور علم. خلينا نشوف اسعار هنا. اسوس هذا PC ولا وشو؟ والله غالي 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 غالي. شوف المواصفات وين، 700، 800، 900. طيب هذه المواصفات عندنا نلقاها ب 500. Yes. تخيل بس شحن اللابتوب 150 يورو. Thank you. Where can I find another shop here? Can you find? Thank you. اقول لابو شايع خلينا ندفع الموقف، يقول امش بس، فان جانا شيء ابو شايع فانها عليك. طبعا جايين المول، راعي المحل قبل شوي قال ان هنا في المول ذا تلقون المحل اللي تبونه، اللي بتلقون فيه الاغراض ان شاء الله. فدامنا دخلنا مول فبناكل مرة واحدة اتوقع من هنا، لان ما 200 جو. هذا مطعم هندي شكله. شكله مول حلو ذا. اكيد. ان شاء الله يعني. هذا المول حقهم American Food Club. يعني نادي الاكل الامريكي. والله ما احب اكله. اسلم، هذا شكله جرير حقهم. اي والله، هذا جرير. كمبيوتر، كمبيوتر يمين. ابوي نلقى اللي تعال يساعدنا. نسال ذا. ريد بول عندهم كل مكان يا عيال. ها، هنا في سلاك على 6 يورو، ناخذه باذن الله. هذا بناخذه 20 واط، ناخذ باذن الله. بنقش هذه ال GoPro، شوف ال GoPro. وين؟ ها، شوف هذا حق 13، شوف هذا نفس اللي stand، stand. stand، نحتاج stand نمسك وانا بنصور فيها. نقول لو نشتري بالجملة هنا ونروح نبيعها بالسعودية، رخيص والله. Hi, excuse me. I want adapter for this laptop. Laptop adapter. Yeah, for charge. That's a gaming laptop. Yeah. We don't have adapters for this. انا ام القهر، تدري ايش يقول؟ يقول ما في الا اللابتوبات العادية. يعني بنرجع. نرجع، ليش لا؟ والله بنرجع نغير زيت بعد، 800 كيلو راح ورجع. غير زيت. نغير زيت، الله يسامحني يوم اني نسيتها. جينا عند العالم الخاص. شوف اللي صار، هذا جامد. والله. اقسم بالله شهي مره. تكفى، كل عندي يا عيال جوي كذا اللي يغرف لك يحط لك، غرف يحط، غرف يحط. تاخذ؟ رز برياني مع butter chicken. Yeah. Okay, this what this? Yes. Pay with card? Yes. You touch it, yeah? Now okay. Thank Thank you. you, yeah? Thank you. Have a nice day, yeah? Thanks so much. ايش طلبت حمود؟ واحد صوص حار. صوص حار. والله انا ال butter chicken حقهم احسه مويه، يعني مقبول، حلو انه جاهز على طول. والله شكلنا بنرجع سويسرا يا عيال، شكلها صد رد سويسرا، ما نوقف الا لوكسمبورغ. كم تبعدي؟ لوكسمبورغ. ساعتين من هنا. الحالة يا ربع. رحنا ثلاث محلات. هذا المول الثاني، يقولون في محل هنا، بس اقسم بالله يا ذا افضل. بالله خليكم معنا ها. بس والله يا بطيء، اقسم بالله بطيء. شو شو. شكله جميل. نقعد نطلع بكره. جميل والله، شوفوا سقفه مفتوح. يا سلام، واحد، اثنين، ثلاثة. الله الله الله، والله يا بطيء. شوف شوف، سنة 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 سنة. المقطع مو slow motion. والله مو slow motion والله يا عيال. شوف، شو اسمه هو؟ ميديا. ميديا. Hallo. Hallo, كيف؟ امشي كذا يسار. بس جميل الصدق، يعني المول حقهم هذا. يا زين الشمس يا اخي، يا زين الصيف والله، يا زين الصيف، يا زين الصيف والله، يا الدلخ انت اللي طاف من اليوم. يا عيال والله ان شاء الله انكم سمعتوا سؤال فيه، ادري انا مطفي مايكي. عاد نقول لكم بالمختصر، رحنا ثلاث مولات، مولين، هذا الثاني، وثلاث محلات ما لقينا في. هنا يقولون محل، ان شاء الله نلقى. انا اقول لكم ايش ميديا المشكله. ماركت، يا ساتر. إيه. تكفى. انا اقول لكم ايش المشكله. المشكلة وش هي يا جماعه؟ المشكلة المحولات اللي نلقاها، الشواحن 90 واط، اللابتوب حقنا 180 double. يعني اذا بتاخذ هذا بيخرب عليك الجهاز، فقال خذ 160، 150 اذا لقيت يعني. ان شاء الله نلقى. يعني شوف فاضيين هذا عندنا. اخر محل، اذا ما لقينا ترى مشينا سويسرا. والله. والله العظيم نرجع نشيل اغراضنا ونجي. سلام عليكم، سلام عليكم. ايه لخمته يا عيال. هذا وين؟ هذا كبير كبير مره. زياد. ها. تعال امشي الدور اللي فوق. يا عيال والله ما بيرجع 4 ساعات، و4 ساعات هنا مستحيل. Hi, how are you? I want adapter. Adapter for what? لابتوب. Be more specific. It's here or no? It's فيه ها. تقعد تدب علي انت بعد. يلا سولف. يلا يلا، شوف تزعل على طول، ليه تزعل على طول؟ والله يعصب على طول، يقول فيه شفت بالله ما عصب بسرعه. والله الرواق. شفت؟ صادق. ايه القم. تبغى شاحن. شاحن، تكفى انقذنا تكفى. اي adapter، لما تقول adapter لازم تحدد النوع. لا، شاحن. ورنا. شاحن. ورنا وش موجود. شاحن لابتوب. نبغى نشوف شو موجود. شاحن لابتوب. لابتوب. عندنا حبيبي. يا عيال والله شوفوا، دايم ما يفك ازمتنا اسس. للشخص العربي. هذا كم واط؟ بدك تشوف هون اول شيء الفولت، تمام؟ الواط هذا 65 واط. نحتاج اعلى. 92 واط. ال Asus Predator ولا العادي؟ آه، كيف؟ اين Asus؟ Asus ولا Acer؟ Asus. Asus gaming ولا عادي؟ اي gaming. Gaming صعب، كثير صعب، لانه تعتمدوا على واط كثير عالي. انت ما هلا قلت انه بس ما يشتغل ابد. ما يشحنها. طيب اطفيه. ما بيعطيك الاداء، ما بيعطيك ال Leistung او بالاحرى. ما ابغى ارفع مقاطع، انا ما بلعب. تمام، بس انت لين بدك أرجع ال power أشتري. الكافي لحتى تشغل اللابتوب. يعني ممكن وأنت ما اللي يفيد. عندك اياه USB-C العادي. عنده الصورة. منين حضرتكم؟ من السعودية. اهلا وسهلا. حياك الله، شكلنا ما لقينا. صديقي، كثير صعب. السبب اول شيء الواط العالي، اغلب الشيء هون في عندك ال 92 واط. شغله ثانية لازم يكون انه فيهم sensors، شعر انه هذا مو ال original، ال original ما راح يشتغل. يتعطل. اذا في حلول او تعرف مكان ممكن نلقى فيه. بدك تصبح. اصلا تعمل له order. لازم. المشكلة ان حقنا نسيناه بسويسرا. انتهت. انا قايل لك احساس ما نلقى شيء هنا. انتوا لايمت بقيانين هون؟ ها؟ لايمت؟ نعم. رايحين؟ اليوم ماشيين. هو بيطلب order، متى بيوصل؟ اسبوع. اوه، كثير. بفكر انه المانيا هي دول العالم الاول، كثير غلطان. العرب من دول العالم الاول. يا رب الكعبه. والله من دون مبالغه. شفتوا كلامي يا عيال؟ شعب غبي هون بشكل مو طبيعي، يعني بيشتغل على اساس انه بيشوف الورقة المكتوبة هون مثلا شو بحكي هيك معك، بس إنه غير هيك صح. ابدا. الا بدك تطلع بقى على ال engineering، هذوليك عالم ثاني. ايه، انا لاحظت يعني بالدول العربية هذه الاشياء تلقاها على طول ولا تبلش ما انا امسك خط. نمسك يلا خط. الشباب. الله يحييك، اسمك ياسين ولا ياسر؟ الله يسعدك. يوسف. يوسف، هلا ومرحبا يوسف. شرفنا فيك يا حبيبي. يلا مشينا. يلا. مشينا، شكوى الله، والله نتعب لاجلكم. جاء نمسك خط، نفس الخط اللي جينا منه. السؤال ما ضر، ضرنا السؤال؟ هل ضرنا؟ شوف القطع موجودة يعني طيب هنا. يمكن عندهم داخل، ما ضرنا السؤال، الاسانسير بس. انزل. والله ما انزل كذا. انزل. والله ما انزل يا ولد. وراك عصبت انت بسرعه، وراك عصبت بسرعه. ليه تشغلني؟ طيب سؤال، ليه وراك عصبت؟ ما عصبت. محتوى، ما نضحك عصبت، إحنا. ما عصبت. نضحك. انت مو مستلمني من ذاك على كلمات. درد عربي انا. لا والله ما دريت. والله موقف تاريخي، معصب. تكلم معاه، تكلم معاه، تكلم معاه. ايش فيك سكت؟ بدك تروق. ليه ما تكلم؟ ما انا ما اعرف اتكلم. ها؟ ما اعرف اتكلم. طيب الحلقة هذه عبارة وشو؟ زياد كل اليوم بيتكلم. طيب في ها؟ في في وش؟ adapter فيه. بدك تروق؟ اخي امشي امشي امشي. بنحرك لسويسرا باذن الله، خلاص لازم، لان بدون احنا ما نقدر نرفع ولا مقطع. نشوفكم بالسيارة باذن الله. للاسف في كل فرانكفورت ما لقينا اللي نحتاجه، فاضطرينا اننا نمسك خط نرجع الى سويسرا. كلمنا صاحب الشقه، جهز لنا الاغراض ونمر ناخذها ونرجع نروح دولة ثانية. فللاسف هذا انا ماسكين خط فرانكفورت سويسرا، ابو شايع يسوق. طبعا تونا مسكنا الخط، قدامنا 4 ساعات، ان شاء الله نوصل بالسلامه. طبعا ان شاء الله بناخذ الاغراض. حلو. ما في وقفة. لا لا، ما راح نوقف خلاص. على طول. اليوم هذا ناخذ بيكون الأغراض، خطوط، يوم نمسك الخطوط. خط، يعني اليوم ما بناخذ فندق. يعني ننام بلوكسمبورغ. لوكسمبورغ ان شاء الله. الدولة القادمة يا دولة صغيرة اسمها لوكسمبورغ، بإذن الله بتكون قربت لنا تكة على الدنمارك والنرويج والسويد. الزبدة بنروح الكوخ حقنا اللي قبل. ترى ما بنقابل رجال، قال بكلم لكم المنظفه تجيكم. في مشكلة بالثلوج، ان سيارتنا تزحلق بالثلوج، ثلج السيارة تزحلق لان تكون في طبقة فوق الطريق، فشايل همنا. السلام عليكم يا اخوان، ابشركم وصلنا لنفس السكن تقريبا، كان يبعد 4 ساعات و47 دقيقة. زياد نايم وابيض الله وجهه، قاعد بحط لك مد الدرج، تعال خذ شواحن، power bank، كل شيء. والله وحشتوني يا البقر، والله من زمان عنكم يا شيخ، اشتقنا والله. الدنيا البيضة جامدة. طبعا هذا طلع واحد ماخذ كرفان، سولفت معه، حسب انه المالك. مستحيل يا البقرة. ان شاء الله منطلقين الحين لوكسمبورغ، ان شاء الله نمسك الطريق شوي، زياد يصحى خليه يمسك الطارة ان شاء الله. شوفوا شوفوا الثلج، شوفوا الثلج يا جماعة. طبعا يا اخوان طلع الطريق الى لوكسمبورغ 7 ساعات، ونمسكها خط واحد، اقسم بالله زحف، 5 ساعات رجع و7 ساعات روحه، بس بمسك الخط كذا ولا كذا ونوقف في أي مدينة في طريقنا يعني. توني صحيت، الشيخ ما قصر ابو شاء. هلا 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 بالحصان. ابو شاء خذ الكيس، هذا الكيس يا عيال عشان نسيناه كلفنا حدود 1200 ريال. توني قايل له معلم حقي group الواتساب، ما خليت احد ما علمته، فتعال group واتساب، ترى قاعد اقول لهم اول باول. الشيء الثاني، لين حنا في قرية والله ما اعرف اسمها ولا ادري وش اليوزر. ولا ادري وش هي، بس 200 جوع وكتبنا مطعم، طلع لنا هالمطعم الايطالي ذا. بس اقولك شيء. شكله فخم. شكله high class. غويلي شوي. يا رجال ناخذ طبقه واحدة انا وانت. لا، باذن الله بتكون من وجه زياد، بنشتري stand بكره. تخيلوا يا عيال ان رحنا لسويسرا علشان بس كيس بسيط. هذانا راجعين ولا ما راح نرجع المانيا، بنروح دولة من اغنى الدول، من اثرى الدول. والله متحمس لها مرة مرة مره. جدا. رب الكعب. معدل الدخل الفرد عندهم عالي جدا، وهي دولة صغيرة، فبنروح نستكشفها سوا. وصل الطلب، باستا. ابو شاي قاعد يشوف مقاطع عن لوكسمبورغ. طيب كيف التقييم للوكسمبورغ؟ حلو حلو، ان شاء الله ان شاء الله. عموما يا عيال انا بعطيكم معلومه، ان جيت اوروبا نصيحة كل من المطاعم العربيه، بس والله هي لذيذه، يعني اكلنا اكلهم هنا ما في طعم. والله كانك مسويها. ايه يا عيال، لا تحسبون ان احنا كل شيء نقوله معي، احنا نعطيكم التجربه، ما نقول لكم wow ولازم تزوره واخر شيء تزوره واخر شيء يطلع عادي. ابو ابشركم يا شباب، وصلنا لدولة لوكسمبورغ. طبعا الدولة هذه تعتبر اغنى دولة بالعالم، معدل دخل الفرد عندهم متخيلين انه 191 الف دولار بالسنة. فقاعد الشيخ قاعد يضبط يرفع المقاطع. انا بقول قبل ما ندخل بلوكسمبورغ، هذا الكلام مهم جدا جدا جدا، لازم تشوفه. في اكثر من comment كاتب يا زياد كل شوي تقول مطفرين، طفرنا، مدري ايش من ذا الكلام. يا جماعة الخير، عشان تكونوا انتم على بينه، قاعد احاول اعيشكم الجو معنا، يعني احنا وش نعاني انتم تشوفون معاناتنا، عشان كذا انا اتكلم. الشيء الثاني، الى الحين والله العظيم قسما بالله اني دافع اكثر من 180 الف ريال من جيبي انا، وان كل مداخيل اليوتيوب ومداخيل كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء والله ما عوض 40 الى 50% من قيمة المبلغ اللي دفعته. فانا مو بهدفي اني اسافر ذا السفر عشان اطلع فلوس، لا، انا قلت لكم اني مقصر معكم فترة اللي فاتت، فبسوي شيء كذا ما قد سويته ولا فكرت ولا احلم اني اسويه. فعشان كذا انا سافرت ولا اقدر، كان شحنت سيارتي لحالها بدل ما اجهزها تجهيزات عشان افر فيها اوروبا، شحنت سيارتي قعدت فيها اسبوعين باوروبا، فرفرت اوروبا ورجعت شحنتها، ما راح تكلفني واجد، عكس اني اجهزها تجهيزات. بس ردا تعقيبا على اللي كاتبين كذا، فانا قاعد احاول اعيشكم كذا زي القصه معي، وش تشوفون، وش احنا نعاني، وش احنا نسوي، وش المبالغ اللي صرفناها، وش المبالغ، كل شيء. بس والله كلام في خاطري حبيت اقوله، والله لا سويت هذا الشيء عشان اطلع من وراه فلوس ولا اكسب، بطلع اصلا برجع من السفره minus كذا سالب كم 100,000 يمكن. فانا قاعد احاول اعيشكم الدور وشكرا. حاليا حنا في فندق، الحمد لله استقبلنا فندق الساعه 3:40، فتعبانين، خط 10 ساعات، اتوقع قومتنا صعبه بتكون، لكن بكره وبعد باذن الله بنستكشف لوكسمبورغ. فشكرا، نراكم على خير.